طب وايه اللي ماشي ايه؟ مريم ممكن اتكلم معاكي بس لحظه؟ استاذنك انا سلام. جاي عشاني ولا لايه؟ جاي عشاني. ايه خير بس عندها اتلغت والمدرس ما جاش. طب وانت مالك شكلك متقدر كده ليه؟ عادي يعني كنت عايز اتكلم معاكي في موضوع كده بس متردد. ايه الموضوع قول؟ انا وايه كنا بنتكلم في شكل علاقتي انا وانتي وايه كانت شايفه يعني ان احنا المفروض وانت بتتكلم مع ايه في موضوعنا ليه؟ ايه ايه دخلها اصلا؟ هو انا مرتبطه بيك ولا بايه؟ ممكن تهدي مريم احنا في الشارع. الموضوع ببساطه ان ايه شايفه ان انا وانتي ممكن نكون ما بنحبش بعض زي ما احنا فاكرين، عشان انتي البنت الوحيده اللي حبيتها وشفتها في حياتي، مش يمكن لما اشوف ناس تانيه او بنات تانيه الموضوع يختلف او مشاعري من ناحيتك ممكن تروح في حته تانيه أو... خد اتفضل خد حاجتك وبقى اي حاجه هتوصلك النهارده. تسمعيني طيب؟ مش عايز اشوف وشك تاني، انت فاهم ولا لا؟